أهلا بيكم في حلقة جديدة من دكتور كيدز مع يوسف. السؤال بيجيلي من أمهات وآباء كتير: هو ابني محتاج يدخل حضانة ولا لأ؟ إزاي أعرف إن الحضانة اللي اخترتها دي كويسة فعلا؟ وإزاي أساعد ابني يتعود إنه يسيبني ويدخل في مكان جديد؟ النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن الموضوع ده بالتفصيل خطوة بخطوة، وهنجاوب كمان على سؤال مهم جدا: إيه الأسباب الطبية؟ إيه اللي ممكن تخلي الطفل يواجه صعوبة في دخول الحضانة؟ حلقة مهمة جدا جدا. لو عندك ابن أو بنت وبتفكري تدخليهم الحضانة، يلا بينا نبدأ. مبدئيا، امتى الطفل يحتاج حضانة؟ مش كل طفل لازم يدخل حضانة من بدري. في أطفال كتير ممكن يقضوا أول سنتين أو 3 في البيت من غير أي مشكلة، لكن في أطفال تانيين الحضانة بتفرق معاهم بشكل كبير وبتكون خطوة مفيدة جدا. الحضانة اللي بتفيد الطفل هي اللي الطفل بيتعلم فيها يتعامل مع أطفال في سنه. الطفل اللي متعود يكون دايما مع الكبار بس، ساعات بيبقى عنده صعوبة إنه يشارك اللعب بتاعته أو يستنى دوره. ده بيتعلمه بشكل طبيعي لو هو وسط مجموعة من الأطفال. كمان بتفيد الطفل اللي محتاج يتعرض لمهارات جديدة زي الرسم، الغنى، التلوين، أو حتى الألعاب الحركية البسيطة. أنشطة كتير مش متاحة في البيت بنفس التنوع والإمكانيات اللي بتكون موجودة في حضانة مجهزة. في بيوت كمان ما فيهاش فرص كفاية للتفاعل أو للعب الجماعي، ده ممكن يخلي الطفل يحس بالملل أو يبدأ يتأخر حتى في المهارات الاجتماعية بتاعته. وجوده في الحضانة بيديله مساحة إنه يكتشف العالم من زاوية أوسع. وفي أوقات بتبقى الحضانة مش رفاهية ولكن ضرورة، زي مثلا لما الأب والأم يكونوا بيشتغلوا ومفيش بديل مناسب في البيت يرعى الطفل طول الوقت، أو لو الأهل لاحظوا إن الطفل باين عليه انعزال أو زهق ومحتاج وسط اجتماعي أكبر يخرج فيه طاقته ويتعلم مهارات جديدة. وهنا يجي السؤال الأهم: طالما اقتنعنا إن الطفل خلاص محتاج حضانة، إزاي بقى نختار المكان الصح؟ لأن مش كل الحضانات شبه بعض، وفي حضانات ممكن تفيد طفلك جدا وفي أماكن تانية بالعكس ممكن تضر أكتر ما بتنفع. وده اللي هنجاوب عليه في الجزء اللي جاي. إيه العلامات اللي بتقول إن الحضانة دي كويسة فعلا؟ كتير من الأهالي أول ما بيسمعوا عن حضانة جديدة أول حاجة بيركزوا عليها بشكل المكان. هل المبنى حلو؟ هل في ألوان كتيرة وتجهيزات كتيرة؟ هل في ألعاب شكلها شيك؟ هل المدرسين بيتكلموا لغات؟ لكن الحقيقة ان الشكل الخارجي مش هو اللي بيحدد جودة الحضانة. الاهم بكتير هو اللي بيحصل جوه. وطبعا حتى لو اخترنا حضانة كويسة ومناسبة، يفضل السؤال الكبير: ازاي اساعد ابني او بنتي يتعودوا على المكان الجديد ده وما يحسوش بالانفصال الصعب عليهم في السن ده؟ ده اللي هنتكلم عليه دلوقتي خطوة بخطوة. كتير من الأطفال أول ما بيدخلوا الحضانة بيبتدوا يعيطوا أو يرفضوا يسيبوا البيت. ده طبيعي جدا. إحنا محتاجين نساعد الطفل على التأقلم تدريجيا من غير ما نحسسه إن دي خطوة صعبة أو مرعبة. أول حاجة هي التهيئة النفسية قبل ما يبدأ، يعني قبلها بأسبوع أو 2 نبدأ نحكي له عن الحضانة، إن فيها ألعاب وصحاب ومدرسة هتلعب معاه. نحكيها له كقصة إيجابية تخليه متشوق مش قلقان. تاني خطوة مهمة وهي الزيارة المسبقة. لو ينفع ناخد الطفل يزور الحضانة قبل ما يبدأ بشكل رسمي، يشوف المكان بنفسه ويقعد شوية في الفصل أو يلعب في الجنينة. الزيارة القصيرة دي بتخليه يحس إن المكان مش غريب عليه يوم ما يبدأ. كمان مفيد جدا إننا نبدأ بالتدريج، يعني أول يوم ممكن يقعد ساعة أو ساعتين بس، وبعدها نزود الوقت تدريجيا. بالطريقة دي الطفل هيبني ثقة ويفهم ان مفيش حاجة مرعبة بتحصل هنا. خطوة تانية بتفرق مع الأطفال جدا وهي ان ياخد معاه حاجة من البيت زي لعبته المفضلة، بطانية صغيرة أو حتى صورة بسيطة. الحاجات دي بتبقى رمز للأمان بالنسبة للطفل وبتعلمه إنه لسه مرتبط ببيته وبأهله وبتطمنه. أما بالنسبة للانفصال نفسه فلازم يكون سريع وهادي، يعني ما نطولش في التوديع، في نفس الوقت ما نسيبوش من غير ما نقول له يعني باي باي. نعمل له وداع قصير بابتسامة وكلمة مشجعة علشان يحس بالأمان وما يقلقش إننا مش راجعين. وأخيرا لازم نفتكر إن الصبر هو المفتاح. بعض الأطفال بيتأقلموا في يومين، بعضهم ممكن يحتاج أسبوع أو حتى شهر. كل ده طبيعي. المهم اننا نفضل داعمين ومطمنين الطفل بدل ما نضغط عليه او نوتره. ومع كل الخطوات دي بيجي دور مهم جدا علينا كأهل، لان اوقات اللي بيصعب الموضوع مش الطفل ولكن اخطاء بسيطة احنا بنعملها من غير ما ناخد بالنا. خلينا نشوف مع بعض ايه اشهر الاخطاء
اللي الاهل بيقعوا فيها وقت دخول الحضانه. واحد من اكبر الحاجات اللي بتصعب تجربه دخول الحضانه مش تصرف الطفل نفسه، ولكن اخطاء احنا بنعملها كاهل من غير ما نقصد. اول خطأ وهو الضغط المفاجئ، يعني نصحى في يوم من الايام ونقرر خلاص انت النهارده هتدخل الحضانه من غير ولا تمهيد ولا كلام ولا تحضير. ده بالنسبه للطفل زي ما يكون خد صدمه، كانه اتاخد من امان البيت فجاه واتحط في مكان غريب. تاني خطأ هو المقارنات. الاهل كتير منهم تلاقيهم بيقولوا شوف ابن خالتك مبسوط ازاي في الحضانه، ليه انت مش كده؟ المقارنه دي بتخلي الطفل يحس انه اقل او انه مش محبوب، وده بيزود القلق بدل ما يقلله. الخطأ الثالث وهو استخدام التهديد. في بعض الاهالي بيربطوا الحضانه بالعقاب، لو ما سمعتش الكلام هنوديك الحضانه. كده الطفل بيكون صورة سلبية عن الحضانة من البداية، كأنها مكان عقاب مش مكان لعب وتعلم. رابع خطأ وهو إهمال المتابعة. بعض الأهالي أول ما يدخلوا الطفل الحضانة يفتكروا إن كده خلاص دورهم انتهى، وبيبطلوا يسألوا عن تفاصيل يومه أو عن أي مشاكل. لكن الحقيقة هي إن المتابعة اليومية مع المدرسات ومع الطفل نفسه بتفرق جدا، وبتساعد ان لو في مشكله اننا نكتشفها بدري. باختصار يا جماعه، الضغط المفاجئ، المقارنات، التهديد، الاهمال، كلها اخطاء صغيره في نظرنا احنا، لكنها كبيره جدا في تاثيرها على الطفل. هنا طبعا لازم نفهم ان حتى مع كل استعداداتنا ومجهودنا ممكن نكتشف ان المشكله مش في الطفل ولكن في الحضانه نفسها. علشان كده لازم نعرف العلامات اللي بتقول لنا ان المكان ده مش مناسب لابننا مهما كان شكله حلو او سمعته كويسه. مهم جدا اننا نفتكر ان مش كل حضانة تنفع لكل طفل، ومش كل مكان شكله حلو من بره يبقى آمن ومفيد من جوه. في علامات واضحة لازم ناخد بالنا منها، ولو ظهرت تبقى إشارة إن المكان ده مش مناسب. أول علامة إن الطفل بيرجع من الحضانة كل يوم بخوف أو بكاء شديد مستمر. طبيعي في البداية إن الطفل يعيط يومين أو 3 لحد ما يتأقلم، لكن لو الموضوع مستمر بالأسابيع ومفيش أي تحسن يبقى لازم نراجع نفسنا. تاني علامة تغييرات سلوكية سلبية، زي إن الطفل فجأة يبقى عصبي جدا أو بدأ يضرب أو يعض، أو على العكس يبقى منطوي ومش عايز يلعب مع حد. التغييرات دي بتقول ان الجو اللي في الحضانة مأثر عليه بشكل مش صحي. تالت علامة ان مفيش اي انشطة تعليمية او ترفيهية واضحة. لو الحضانة مجرد مكان ابنك بيقعد فيه على الكرسي بالساعات من غير لعب، من غير رسم، من غير اغاني او تفاعل، يبقى ده مكان مش مناسب. رابع علامة الاهمال في الامان او النظافة. لو لاحظنا ان في اصابات متكررة عند الطفل من غير تفسير، او ان المكان مش نظيف مش منظم، دي نقطة خطر كبيرة جدا. وخامس علامة وهي غياب التواصل مع الاهل. لو المدرسات او الاداره مش بيشاركوا الاهل بملاحظات او بيتجاهلوا الاسئله والشكاوي، ده معناه ان في مشكله في اداره الحضانه نفسها. الخلاصه ان لو اكتر من علامه من دول ظهرت، الافضل نعيد التفكير ونشوف مكان تاني. طيب زي ما في علامات بتقول لنا ان الحضانه مش مناسبه، في كمان ظروف خاصه عند بعض الاطفال ممكن تخلي دخول الحضانه عندهم اصعب من غيرهم. وهنا بيجي دورنا كاهل ان احنا نكون واعيين ونطلب المساعدة الطبية لو لازم الامر. ايه بقى الاسباب الطبية اللي ممكن تخلي الموضوع صعب؟ مش كل طفل بيكون مستعد للحضانة بنفس الدرجة. في بعض الاطفال عندهم ظروف صحية او تطورية محتاجة اهتمام خاص قبل ما يبتدوا تجربة زي دي. على سبيل المثال، لو الطفل عنده تأخر في الكلام ممكن يلاقي صعوبة يتواصل مع المدرسين او مع زمايله، ده بيخليه يحس بالاحباط. كمان الأطفال اللي عندهم تأخر حركي أو ضعف عضلي ممكن يلاقوا صعوبة في المشاركة في أنشطة بدنية زي الجري أو اللعب الجماعي. في كمان الأطفال اللي بيعانوا من مشاكل حسية زي الحساسية المفرطة للأصوات أو لللمس، ودي بنشوفها في بعض الأطفال اللي على طيف التوحد. دي أطفال بتبقى محتاجة بيئة أكثر هدوءا وتدرج في التعرض للمجتمع. ولو الطفل مثلا عنده مشاكل صحية مزمنة زي الربو أو الحساسية الغذائية الشديدة، هنا لازم الحضانة تكون مجهزة للتعامل مع حالته، ويكون في تواصل مباشر بين الأهل وإدارة الحضانة. الخلاصة ده مش معناه إن الطفل ده ما يدخلش الحضانة، لكن لازم يكون في خطة واضحة، تنسيق مع الاستشاري او الاخصائي اللي بيتابعه، تجهيز الحضانه باللي هو محتاجه زي ادويه او ادوات خاصه، واحيانا اختيار حضانه اصغر او فيها عدد اقل من الاطفال. في النهايه دخول الطفل الحضانه ده مش مجرد قرار عائلي او قرار اداري، دي خطوه كبيره جدا في حياه الطفل بتاثر على نموه النفسي والنمو الاجتماعي.
اهم حاجة اننا نفتكر ان مفيش سن واحد مناسب لكل الاطفال. في اطفال بيستفيدوا جدا من الحضانة بدري، وفي اطفال تانيين الافضل نستنى شوية ونجهزهم اكتر، لان الموضوع مش بس امتى ولكن كمان فين وازاي. اختيار حضانة مناسبة، متابعة حالة الطفل باستمرار، الاستعداد للتعامل مع اي صعوبات، سواء كانت صعوبات نفسية زي قلق الانفصال او طبية زي تأخر الكلام او مشاكل الحساسية، دي كلها عوامل بتفرق في نجاح التجربة. خلي دايما عينك على سلوك ابنك بعد الحضانة، هل هو مبسوط؟ هل متحمس يروح تاني يوم؟ هل اكتسب مهارات جديدة؟ العلامات دي هي اللي هتطمنك انك ماشية في الطريق الصح. واهم نقطة احب اسيبها معاكم، البيت هيفضل هو الاساس، الحضانة دورها تكملة مش بديل. الحب والاهتمام والتواصل اللي الطفل بياخده في البيت هو اللي بيديله الثقة انه يروح يكتشف العالم بره. انا عارف ان موضوع الحضانة بيعمل صداع كبير عند كتير من الاهالي، بس صدقوني بالوعي وبالمعرفة كل حاجة بتبقى اسهل. قولوا لي بقى في الكومنتات اول يوم حضانة عند ابنكم او بنتكم كان عامل ازاي، ولو لسه ما اشتركتوش في القناة يلا بينا نكبر عيلة دكتور كيدز مع يوسف واشتركوا دلوقتي. انا دكتور يوسف ودي قناة دكتور كيدز، اشوفكم على خير.